صلوا على النبي. صباح الفل. ما كنتش عايز ارد على الكلام دوت دلوقتي، بس اضطر ان انا ارد عليه يعني دلوقتي. كنت عايز ارد عليه وانا قدام شويه يعني، بس هرد عليه دلوقتي. كذا حد من صحابي او زمايلي او الناس اللي انا بقعد معاها مش الايجابيين دول، ناس سلبيين او ناس بتتكلم عليا في ظهري، او ناس بتخاف تتكلم في وشي وبتتكلم عليا في ظهري عشان خايفه ان انا مثلا هصدهم او هقول لهم كلام يزعلهم او هتجاهلهم ومش هعمل لهم اعتبار وهم قاعدين. كذا حد يقول لي وانت مفكر نفسك بلوجر، مفكر نفسك صانع محتوى، مش عشان جبت كام الف، مش عشان جبت كام مليون مشاهده، مش عشان عملت كده. طب يا صاحبي انا اقول لك ابسط رد وابسط حاجه، طالما هم سهلين، روح اعملهم وروح خليك صانع محتوى وانزل صور كل يوم لمده 2 سنين بس.